دار بالسلامة. الله الليلة إذا ما نهض حيدر بالسلامة شكو شي يصير؟ الليلة زينب تنحسب ويا اليتام. ليلة ذا ما نهض حيدر بالسلامة، ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى. أخ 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 يا مولاتي يا زينب، ما أعرف الليلة شقرة لك يا مولاي يا أمير المؤمنين، والله حاير شقرة لك الليلة. ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى، ليلة دمع الزينب تباتي بجفنها، واخر انفاس العلي تعيش باذنها، يعينها الله شلون يتوفى بحضنها يا علي. والله حيرة الزمن، والله حيرها الزمن، شريد منها. ليلة ما يكمل علي وياها كلامه، ليلة زينب تنحسب ويا اليتامه، ليلة زينب شف علي الزام دينا، والأبو فاضل يصيد ويصيد علي، يعني ما شاربك وانت تحمي، تنطع عينك للسهام وتشترينا. ليلة ودعها لعيد فخري النشامة، ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى. يا علي ليلة حيدر عالسبي شقد سولف لها. ايش راح يصير بيك يا ابوي؟ ايش راح يصير بيك يا زينب؟ اللي لحيدر عالسبي شقد سولف لها، وصل للشام وسكت ما كمل ايش بي الشام، لان ما يقدر مصيبته يحملها، قال لي الحسين من اموت انبو يقيل. انا ما اقدر اقول لزينب ايش راح يصير بيك بالشام يا ابوي. يا حسين اذا متت انت قل لختامك. ليلة من طف كربلا تبين علامه، ليلة زينب تنحسب ويا اليتامه. بعد السولف له، السولف له ابو الحسن علي. اللي لحيدر سولف لها على الشماته، اه من الشماته،
من يقولون انسبن حيدر بناته من يقولون انسبن حيدر بناته ولي الوحش بلا خيم زينب تباته تباته ليل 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 وحش بلا خيم زينب تباته وبعد وعالقمر عباس مروا خواته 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 ايش قالت زينب قالت وداعي بحق الخوة طلبنك لما مرون على اجساد القتلى خل الروح الكربلة الليلة شوية قالت وداعي بحق الخوة طلبنك وداعي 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 هجرك ما عيانك لازم خويا وداعي خويا حملت شلون عناقة عناقة وين العتوم دمع الأمير المؤمنين حملت شلون عناقة وداعي وداعي أودعك وأنا مشتوفات دي يا أخويا أودعك وأنا مشتوفات دي ليلة عالعاشر حجة وحرقت خيامه ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى ليلة حيدر سولف في القصة الرهيبة سولف علي الليلة وكم حبيب بكربلا يفارق حبيبي بك الزينب صفنت وقالت عجيبة عجيبة هاي أول ليلة حس روحي غريبة غريبة يا روحي يا أبويا ليلة عرفت منه مسلوب العمامة ليلة عرفت منه مسلوب العمامة ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى خادم عيد لك يا البيت ليلة حيدر سولف في القصة الرهيبة وكم حبيب بكربلا يفارق حبيبي يا هو اللي فارق حبيبي ليلة راح تفارق الأكبر رملة راح تفارق القاسم الربايا راح تفارق عبد الله زينب راح تفارق الحسين تفارق العباس تفارقهم كلهم ويلايا
بك الزينب صفنت وقالت عجيبة هاي أول ليلة أحس روحي غريبة هاي أول ليلة أحس روحي غريبة ليلة عرفت منه مسلوب العمامة ليلة زينب تنحسب ويا اليتامى ليلة ذامانها ضحي دار بالسلامة ليلة زينب تنحسب ويا يتامى إلهي بأمير المؤمنين هذه الليلة اجعلنا من شيعة أمير المؤمنين عجل لنا بفرج إمام زماننا واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا الله اكشف هذا الوباء وهذا البلاء عنا يا الله إلهي بعلي بن أبي طالب علي السلام لين قلوبنا لإمام زماننا لين قلبي لإمام زماننا يا الله ارزقنا حسن الخاتمة ثبتنا على ولاية أمير المؤمنين في هذه الليلة يا الله يا الله يا الله يا صاحب العصر والزمان أنت المعزى في هذه الليالي أنت المعزى في هذه الأماكن أنت المعزى حتى ذا ماكو حضور حتى ذا ماكو ناس تجي تبكي عليكم كل واحد بقلبه شايل علي يا صاحب الزمان كل واحد بمكانه كل واحد ببيته كل واحد بالشارع وين ما يكون يقول لبيك يا علي هالليلة هالليلة يقول بمكان أمير المؤمنين كون أنا بمكانك يا علي هالليلة أي شباب اللي بتعودة تلطم على أمير المؤمنين وهي الحسينيات هالليلة فرجك يا صاحب الزمان فرجك نظرة منك يا صاحب الزمان نظرة منك كل واحد يقول لبيك يا علي الليلة كن أنا مكانك يا أمير المؤمنين الليلة كن الضربة بي يا علي اليوم هاي كل واحد يشوفني كل واحد يشوف هالمجلس كل واحد يسمع هالصوت كل واحد يتابع خلي يؤس زينب بدمعته الليلة خلي يساعد زينب خلي يساعد الحسن والحسين هالليلة بيت أمير المؤمنين راح يطفى راح يصير ظلمة بيت أمير المؤمنين